بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أنت الله الملك الحق الذي لا إله إلا أنت أنت ربي وأنا عبدك عملت سوءا وظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا كلها فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا الله يا رحمن يا رحيم يا رب يا غفور يا شكور يا حليم يا كريم يا حكيم اللهم إني أحمدك وأنت للحمد أهل على ما خصصتني به من مواهب الرغائب وأوصلت إلي من فضائل الصناع وأوليتني به من إحسانك وبوأتني به من مظنة الصدق وأنلتني به من مننك الواصلة إلي وأحسنت إلي من اندفاع البنية عني والتوفيق لي والإجابة لدعائي حين أناديك داعيا وأناجيك راغبا وأدعوك زارعا مزارعا مصافيا وحين أرجوك راجيا فأجدك في المواطن كلها لي جارا حاذرا حافزا حفيا بارا رؤوفا وفي الأمور كلها لي ناصرا وناجرا وللخطايا والذنوب غافرا وللعيوب ساترا لم أعدم عني عونك وبرك وخيرك لي وإحسانك عني طرفة عين منذ أنزلتني دار الاختيار والفكر والاعتبار ولتنظر إلي فيما أقدم إليك لدار القرار فأنا عتيقك يا مولاي من جميع المغار والمظال والمصائب والمعايب واللوازب واللوازم والنوائب والشدائد والهموم التي قد ساورتني فيها الغموم بمعاريز أسناف البلاء وذنوب جهد القضاء وشماتة الأعداء لا أذكر منك إلا الجميل ولم أر منك إلا التفزيل خيرك لي شامل وصنعك لي كامل ولطفك لي كافل وفضلك علي متواتر ونعمك عندي متسلة وأياديك لدي متكاثرة متكاثرة لم تخفي جواري وصدقت رجائي وصاحبت أسفاري وأكرمت أحزاري وأشفيت أمراضي وعافيت أعضائي وأحسنت منقلبي ومثواي ولم تشمت بي أعدائي
ورميت مرماني بسوء وكفيتني شر من عداني فحمدي لك واسب واصل واسب واصل وثنائي عليك متواتر دائم من الدهر إلى الدهر بألوان التسبيح وأنواع التقديس لك خالصا لذكرك ومرزيا لك بناصع التوحيد والتحميد وإخلاص التفريد وإمحاص القرب والتمجيد بطول التعبد والتعديد لم تعن في قدرتك ولم تشارك في إلهيتك ولم تعلم لك ماهية ولا ماهية فتكون للأشياء المختلفة مجانسا ولم تعاين إذ حبست الأشياء على العزائم المختلفات ولا خرقت الأوهام حجب الغيوب إليك فأعتقد منك محدودا في عظمتك لا يبلغك أبعد الهمم ولا ينالك غوص الفلن ولا ينتهي إليك نظر الناظرين في مجد جبروتك ارتفعت عن صفة المخلوقين صفات ذاتك وقدرتك وعلى عن ذكر الذاكرين كبرياء عظمتك فلا ينتقص ما أردت أن يزداد ولا يزداد ما أردت أن ينتقص ولا زد شهدك حين فطرة الخلق ولا ند حزرك حين برأت النفوس كلت الألسن عن تفسير صفتك وانحسرت العقول عن كنه معرفتك وكيف يوسف عن كنه صفتك يا ربي وأنت الله الملك الجبار القدوس الذي لم تزل ولا تزال أزليا أبديا صرمديا دائما في حجب الغيوب وحدك لا شريك لك ليس فيها أحد غيرك ولم يكن لها إله سواك حارت في بحار ملكوتك عميقات مذاهب التفكير وتوازعت الملوك لهيبتك وعنت الوجوه بذلة الاستكانة لعزتك وانقاد كل شيء لعظمتك واستسلم كل شيء لقدرتك وخزعت لك الرقاب وكل دون ذلك تحبير اللغات وظل هنالك التدبير في تساريف الصفات فمن تفكر في ذلك رجع طرفه إليه حسير وعقله مبهوتا وتفكره متحيرا أسيرا اللهم
ثم لك الحمد حمدا كثيرا دائما متواليا متواترا متقاربا متسعا مستوسقا يدوم ولا يبيد غير مفقود في الملكوت ولا مطموس في المعالم ولا منتقص في العرفان اللهم فلك الحمد على مكارمك التي لا تحصى في الليل إذا أدبر والصبح إذا أسفر وفي البر والبحار والغدو والآصال والعشي والإبقار والزهيرة والأسحار وفي كل جزء من أجزاء الليل والنهار اللهم بتوفيقك قد أحذرتني النجاة وجعلتني منك في ولاية العصمة فلم أبرح منك في صبوغ نعمائك وتتابع آلائك محروسا لك في الرد والامتناع ومحفوظا لك في المنعة والدفاع عني ولم تكلفني فوق طاقتي ولم ترض عني إلا بطاعتي فإنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت لم تغب ولا تغيب عنك غائبة ولا تخفى عليك خافية ولن تزل عنك في ظلم الخفيات ظالة إنما أمرك إذا أردت شيئا إذا أردت شيئا أن تقول له كن فيكون اللهم إني أحمدك فلك الحمد مثل ما حمدت به نفسك وأزعاف ما حمدك به الحامدون ومجدك به الممجدون ووحدك به الموحدون وكبرك به المكبرون وحل لك به المهللون وعزمك به المعزمون وسبحك به المسبحون وقدسك به المقدسون حتى يكون حمدي لك مني وحدي في كل طرفة عيد أو أقل من ذلك مثل حمد جميع الحامدين مثل حمد جميع الحامدين وتوحيد أصناف الموحدين والمخلصين وتقديس أجناس العارفين وثناء جميع المهللين والمسلين والمسبحين ومثل ما أنت به رب عالم عارف وهو محمود ومحبوب ومحجوب من جميع خلقك كلهم من الحيوانات والجمادات والبرايا والأنام وأرغب إليك في بركة ما أنطقتني به من حمدك
فمن أيسر ما كلفتني به من حقك وأعزم ما وعدتني به على شكرك ابتدأتني بالنعم فضلا وتولى وأمرتني بالشكر حقا وعدلا ووعدتني عليه أضعافا مزاعفة ومزيدا وأعطيتني به من رزقك واسعا كثيرا وكبيرا واعتبارا واختيارا ورزا وسألتني منه شكرا يسيرا صغيرا إذ نجيتني وعافيتني به من جهد البلاء وسوء القضاء ولم تسلمني بسوء قزائك وبلائك وجعلت ملبسي العافية وتوليتني بالبسطة وأوليتني البسط والرخاء وأكرمتني بالآلاء والنعماء وشرعت لي من الدين أيسر القول والفعل والعمل وصوغت لي أيسر القصد وزاعفتني وزاعفتني أشرف الفضل والمزيد مع ما وعدتني من المحجة الشريفة وبشرتني به من الدرجة الرفيعة واصطفيتني بنبيك أعزم الشأن وجعلته أعزم النبيين دعوة وأرفعهم درجة وأفضلهم لنا شفاعة وأقربهم منزلة وأوضحهم حجة محمدا صلى الله عليه وسلم وعلى جميع الأنبياء والمرسلين اللهم اغفر لي ما يسعه إلا مغفرتك ولا يمحقه إلا عفوك ولا يكفره إلا تجاوزك وفضلك وهب لي في يومي هذا وليلتي هذه وشهري هذا وسنتي هذه يقينا صادقا يهون به علي مصائب الدنيا والآخرة وأحزانهما ويشوقني إليك ويرغبني فيما عندك المغفرة وبلغني الكرامة من عندك وأوزعني شكر ما أنعمت به علي وارزقني وانصرني على الأعداء فإنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الواحد الأحد المبدي الرفيع البديع السميع العليم
الذي ليس لأمرك مدافع ولا عن قزائك ممتنع وأشهد أنك أنت ربي ورب كل شيء فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة العلي الكبير المتعال اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد والشكر على نعمك وحسن عبادتك وأسألك من كل خير تعلم ولا أعلم وأعوذ بك من كل شر ما تعلم وأستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب وأعوذ بك من جور كل جائر وبغي كل باغ وحسد كل حاسد ومكر كل ماكر وغدر كل غادر وكيد كل كائد وظلم كل ظالم وكذب كل كاذب وسحر كل ساحر وشماتة كل شامت وقشح كل قاشح بك أصول على الأعداء وإياك أرجو ولاية الأحباء والأولياء والقرناء والقرباء فلك الحمد على ما لا أستطيع عساه ولا تعديده من عوائد فضلك وعوارف رزقك وألوان ما أوليتني به من إرفادك فإنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الفاشي في الخلق حمدك الباسط بالجود يدك لا تزاد في حكمك ولا تنازع في سلطانك تملك من الأنام ما تشاء ولا يملكون منك إلا ما تريد اللهم أنت الله المحسن المنعم المفزل القادر القاهر المقتدر القائم القدوس المقدس في نور القدس ترديت بالعز والعلا وتأزلت بالعظمة والكبرياء وتغشيت بالنور والزياء وتجللت بالمهابة والبهاء اللهم لك المن القديم والفضل العظيم والعز الشامخ والملك البازخ والجود الواسع والقدرة الكاملة والحكمة البالغة فلك الحمد على ما جعلتني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم وهو أفضل من بني آدم الذين كرمتهم وحملتهم في البر والبحر ورزقتهم من الطيبات وفزلتهم على كثير ممن خلقتهم تفزيلا وخلقتني سميعا بصيرا صحيحا سويا سالما معافا ولم تشغلني بنقصان
في بدني ولا بآفة في جوارحي ولم تمنعني كرامتك إياي وحسن صنيعتك عندي وفضل منايحك لدي ونعمائك علي أنت الله الذي أوسعت علي في الدنيا والآخرة رزقا واسعا وافيا وفزلتني على كثير من خلقك تفزيلا فجعلت لي سمعا يسمع آياتك وعقلا يفهم إيمانك وبشرا يرى قدرتك وفؤادا يعرف عزمتك ولسانا ينطق كلامك وقلبا يعتقد إيمانك إيمانك وتوحيدك فإني بفضلك علي حامد وبتوفيقك إياك ذاكر إياك ذاكر ولك نفسي شاكرة وبحقك شاهدة فإنك حي قبل كل حي وحي بعد كل حي وحي بعد كل ميت وحي لم ترس الحياة من كل حي ولم تقطع خيرك عني في كل وقت ولم تقطع رجائي قط ولم تنزل بي عقوبات نقب ولم تمنع عني دقائق العصم ولم تغير علي وثائق النعم فلولا أذكر من إحسانك علي إلا عفوك عني والتوفيق لي والاستجابة لدعائي حين رفعت صوتي بتوحيدك يا الله وتحميدك وتسبيحك وتمجيدك وتعزيمك وتكبيرك وتهليلك وإلا في تقديرك خلقي حين صورتني فأحسنت صورتي وإلا في قسمة الأرزاق حين قدرتها لي لكان في ذلك ما يشغل شكري عن جهدي فكيف إذا فكرت في النعم العظام التي أتقلب فيها ولا أبلغ شكر شيء منها فلك الحمد على مكارمك التي لا تحصى عدد ما حفظه علمك وعدد ما وسعته رحمتك وعدد ما أحاطت به قدرتك وأزعاف ما تستوجبه من جميع خلقك اللهم فتمم إحسانك إلي فيما بقي من عمري كما أحسنت إلي فيما مضى من اللهم إني أسألك وأتوسل إليك بتوحيدك وتمجيدك وتحميدك وتهليلك وتكبيرك وكبريائك وكمالك وتعظيمك وتقديسك ونورك وجودك ورأفتك ورحمتك
وعلومك ووقارك وعلمك ولقائك ومنك وبهائك جمالك وجلالك وسلطانك وعزمتك وقوتك وقدرتك وإحسانك وامتنانك وعفوك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وسائر إخوانه من الأنبياء والمرسلين عليهم السلام وبعترته الطيبين الطاهرين ألا تحرمني رفدك وفضلك وجمالك وجلالك وفوائد كراماتك فإنه لا يعتريك لا يعتريك لكثرة ما قد نشرت به من العطايا عوائق البخل فتقدي ولا تنقص جودك جودك التقصير في شكر نعمتك ولا ينفد خزائنك مواهبك المتسعة وتؤثر في جودك العظيم منحك الفائقة الجميلة الجليلة ولا تخاف زيم إملاق فتقضي ولا يلحقك خوف عدو من فينقص من جودك من جودك فعز فزلك يا رب جبرائيل يا رب ميكائيل يا رب إسرافيل يا رب عزرائيل يا رب محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مددي اللهم ارزقني قلبا خاشعا خاضعا سارعا حاذرا وبدنا صابرا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا وحامدا وعينا باكية ورزقا حلالا واسعا وعلما نافعا وولدا صالحا وسنا طويلا وامرأة مؤمنة صالحة وتوبة مقبولة ولا تؤمني مكرك ولا تنسني ذكرك ولا تكشف عني سترك ولا تقنطني من رحمتك ولا تباعدني من كنفك وجوارك وعزني من سخطك وغضبك ولا تنسني من رحمتك وروحك وكن لي أنيسا من كل روعة ووحشة وجليسا في كل وحدة في كل وحدة وغربة واعصمني من كل حلكة ونجني من كل بلية وآفة وعاهة وإهانة وذلة وعلة وقلة ومرض وفقر وفاقة ورياء ووباء وبلاء وزلزلة ومحنة ومحنة وشدة في الدارين وإنك لا تخلف الميعاد
اللهم ارفعني ولا تزعني وادفع عني ولا تدفعني واعطني ولا تحرمني واكرمني ولا تهني وزدني ولا تنقصني وارحمني ولا تعذبني وانصرني ولا تخذلني واسترني ولا تفضحني وأثرني ولا تؤثر علي أحدا في أمر الدنيا والآخرة اللهم فرج همي واكشف غمي وأهلك عدوي وارزقني خير الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ما قدرت لي من أمر وشرعت فيه بتوفيقك وتيسيرك فتممه لي بأحسن الوجوه كلها أصلحها وأصوبها فإنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير يا من قامت السماوات والأرض بأمره يا من يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا كثيرا يا أرحم الراحمين ويا خير الناصرين والحمد لله رب العالمين.